السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. جربتوا وصفة الفول الحراتي ده؟ طبيخ جميل كده. والفول اللي هو الفول الاخضر، احنا بنسميه الاخضر، انتوا بقى بتسموه، في ناس بتسميه الحراتي، بس احنا بنسميه الفول الاخضر. جربتوا تعملوه طبيخ كده حلو؟ خشوا القناة كده والفيديو شوفوا الاخر انا عملته ازاي، وطعمه حلو وجميل. عملناه طبيخ كده وطعمه حلو. هنبدأ بسم الله وعلى بركة رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هنا معايا الفول الحراتي أو الفول الأخضر، انتوا احنا بنسميه فول أخضر. فصصاه كده، في ناس بتسميه فول حراتي بس احنا في بلدنا بنسميه فول أخضر. تمام، فصصته كده وكنت مفرزاه في الفريزر. النهارده هنعمله معاكم بإذن الله كده طبيخ حلو كده جميل كده، جربوه. تمام، انا جايه كنت حاطاه في الفريزر وشطفاه وعاملاه زي الفول اهوت، عسل اهو معاكم. فهنعمله بصلصه كده طماطم زي الطبيخ كده معاكم ان شاء الله. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوناش في اللايك، سبسكرايب للقناه. اللي ما يعرفنيش، قناتي مطبخ انا عبده. كل سنه وانتم طيبين. هنبدا بسم الله وعلى بركه رسول الله. معايا هنا كيلو نص فول انا مفصصاه كده زي ما قلت لكم. معايا بصلايه متوسطه مخرطاها رفيع. ومعايا فصين توم كده، بتاع 5 فصوص توم كده مهروسين، انا مفرزاه في الفريزر كمان. ومعايا هنا معلقه كمون، معلقه فلفل اسود، معلقه ملح، وعصير الطماطم. تعالوا بقى على النار شوف هنعمل ايه فيه. طريقه حلوه كده. وما تنسوناش في اللايك، عشان كده زعلانه منكم او هزعل منكم. لا انتوا لا تنسونا في اللايك. تمام، تعالوا بقى نشوف على النار كده هنعمل ايه فيه. اول خطوه هنعملها ايه على النار. تمام. كل سنه وانتم طيبين ومن ربنا قريبين ان شاء الله. كل متابعين مطبخ انا عبده بره مصر وجوه مصر، وكل سنه وانتم طيبين. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه على النار خطوه بخطوه، وجربوا الوصفه الحلوه ديت. هنا انا معايا الحله على النار اهيت. هبدا بسم الله الرحمن الرحيم، حاطه فيها معلقه كبيره سمنه. تمام، هضيف الفصين التوم دول كده فيها. بسم الله الرحمن الرحيم. عشان التوم بيدي نفس حلو كده، هنشوح الفول في التوم الاول قبل ما نحط عليه صلصه الطماطم، عصير الطماطم كده اهو. نديله كده ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. نحط الفول كده شويه في التوم اهوت. نقلب الفول كده في التوم، نهدي النار عليه، ناخد الريحه بتاعت التوم الحلوه كده عشان يطلع معانا حلو اهو. تمام كده. نقلب التوم الفول في التوم كده شويه على النار بتاع 4 دقايق كده. تمام، زي ما حضراتكم شايفين خطوه بخطوه اهوت انا بعمله قدام منكم. شوحت تشويحه حلوه لحد ريحته ما تطلع بالثوم كده، ريحه حلوه كده. تمام اهوت. نقلبه كده من فوق لتحت، من تحت لفوق كده اهو. نقلب فيه شويه كده على النار هو زي ما قلت لكم. عشان بس ريحه الثوم تطلع كده فيه تبقى حلوه. كده اهوت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. لازم ان احنا نسيبه على النار شويه بريحه الثوم تطلع كده فيه، لان هو ده اساس الطعم، بيدي الطعم الحلو الثوم برضك فيه. تمام اهوت. احنا معانا البصله بس مش هنضيفها دلوقتي، شويه كده بس نشوحه بالثوم شويه اهوت. وبعد كده نحط تابعوا معايا الفيديو للاخر يا حبايبي. في ناس بتحب تاكله بالجبنه،
في ناس بتعمل وصفات تانية كتير. الفول الحراتي ده، الفول احنا بنسميه الفول الاخضر. الفول الحراتي ده في ناس بتسميه فول حراتي، وفي ناس بتسميه فول اخضر. تمام. في ناس بتاكله بالجبنه، الجبنه القريش. في ناس بتحب تاكله كده. احنا النهارده احنا متعودين بنطبخه زيه زي البسله، زي اي خضار. جربوه كده وقولوا لي رايكم ايه. هو بادئ الريحه الحلوه تهفهف اهي. هتوكل على الله كده واضيف البصله اهوت. اقلب بردك كده، هقلب فيه تمام كده اهوت. بعد ما ضفت البصله بقلب اهوت. اسيبها شويه على النار كمان بالبصله. يعتبر كده ني في ني يعني، مش هو ايه، انا عاملاه ني في ني. بس جربوا الوصفه دي جميله جدا، ان شاء الله تبقى زي الفل باذن الله. نضيف شويه فلفل اسود صغيرين كمان عليه كده اهوت وهو بيتشوح. بصوا شويه فلفل اسود كده صغيرين اهوت، عشان البصل اللي حطيناه كده تبقى ايه، ما تديش ريحه مش حلوه كده، تبقى ايه اهي. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا النبي. الصلاه على النبي، الصلاه على النبي، صلوا عليه. قولي بقى في الكومنتات كده رايكم ايه في الفول الحراتي كده اللي عملناه طبيخ كده حلو، عشان الحاجات دي كده بتشجعنا كده. قولوا لنا في الكومنتات كده، وما تنسوناش باللايك. كل سنه وانتم طيبين. تمام اهوت. صفحتي على الفيسبوك مطبخ هنا عبده. تمام. على القناه مطبخ هنا عبده، وعلى الفيسبوك مطبخ هنا عبده. انا ليا صفحه على الفيسبوك مطبخ هنا عبده. خشوا كده وشوفوا الوصفات بتاعتي. نسيبها شويه كده. هنضيف هنا عصير الطماطم معاكم اهوت عليه كده اهوت اهو. تمام كده اهوت. هنقلب. لو عندكم شويه بابريكا ممكن تحطوا شويه بابريكا، بس انا كده كده حاطه على الطماطم وانا مسبكاها، مخزنه الطماطم دي حاطه عليها بابريكا، فمش هحتاج يعني ان انا احط. تمام. ممكن نضيف شويه شوربه او شويه ميه حسب ما تحبوا، كوبايه كده او كاس ميه كده عليها عشان هتستوي بقى، نغطي عليها وتستوي. تمام كده. هنضيف بقى البهارات بتاعتنا، معلقه ملح ومعلقه كمون ومعلقه فلفل اسود اهو كده، واقلب كده اهو. ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ وكده يا حبايبي اهوت بعد ما خلص، اللهم صل على النبي، طبق الفول كده الطبيخ كده اللي هو الحراتي جميل ما شاء الله.